جبت لنا عسل من جيجل، هات هات على الاقل من جيجل، هات يا ربي، والله غير ناكل منه كاش ما شويه من نرب. الله يجازيك ان شاء الله. فلسطين ان شاء الله. هذا من اجل فلسطين. من اجل فلسطين ان شاء الله. الله يبارك. استنى، هذا استاذ، هذا جبته لي انت من جيجل، زيت وزيت عسل والزول باش نبقى نعيط على جال فلسطين. الله كان نشوف قاعد تسمع ان شاء الله، باش ديما تهضر واللي ما سمعش ان شاء الله يسمع. هاي الحمد لله يا سيدي، راك شاهد علينا يا سيدي. انا جيتك. الحمد لله. الله، انتم ولايه جيجل، الله يرحم الله والديك ويعطيك الصحه. عرفتوا الحدود، اقسم بالله ما نروح المال غير من انضمام. يا ربي يبارك فيك. والله من انضمام. الله يجازيك، الحمد لله بك يا ربي. ما نعرفه ما يعرفني يا جماعه، هذا ما نعرفه ما يعرفني، جاي من ولايه جيجل، قال لك الطالب تاعك تعيط على فلسطين بزاف، هاو زيت زيتون هاو العسل باش تبقى تعيط. سما اخي دوك اللي يقبل زيت زيتون نحبس من العياط ولا كذا. ربي يحفظكم ان شاء الله. والله يا جماعه الخير رانا نخدموا فيكم بقلوبنا، والله يعلم، صدقوني، والله يجازيكم. والله ما نحتاج اي شيء منكم الا دعوه الخير. الله نشرب شربة عسل من عند خونا من باب الهديه ان شاء الله. تعجبل. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. لازم يشربوا معايا الجماعه. تفضلوا تفضلوا اشربوا. كل ما يشربش يقول لك الامام بخيل، يقول لك شربها وحده. هذا قال لك بس وارد وحده، وهذا يقول لك دا العسل وحده. كاش نهار يقول لك طالب بالجزائر كل وحده. يلا زيد شرب شويه، شربوا شويه بك مولاها ربي خرجها موت كله. والرام اللي قبلنا، والله والرام اللي قبلنا يا جماعه، بالله عليك زيد اشرب شويه، زيد يلا غير تشرب، اعطي الجماعه تشرب شويه. اختم بقولي كي تبان الحقيقه، كي تبان الحقيقه، الطفل هذه لوجه الله نتكفلوا به. كي تبان الحقيقه لوجه الله، مش لوجه فلان، بربي ان شاء الله لوجه الله، لوجه الله. كي تبان الحقيقه ان شاء الله، وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. ربي يحفظ لنا الجزائر ان شاء الله، وربي ينصر فلسطين ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.